السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا أحلى متابعين في الدنيا؟ النهاردة جايبة لكم فيديو جديد، يا رب يفيدكم ويعجبكم. موضوعنا النهاردة هيكون عن مشروب سحري للكحة للسعال. تعالوا ما نشوف معانا مكونات. هنعوز قرنفل ومعلقة جنزبيل ومعلقة قرفة ومية دافية، مية سخنة. نحط المية السخنة نضيف معلقة قرفة، نضيف معلقة جنزبيل ونحط 7 حبات، 1 2 3 7 حبات قرنفل، 4 5 6 7. ونفضل نقلب فيه ده مشروب للكحة والسعال يا جماعة، بجد بجد مشروب قوي جدا للكحة. وغير ان القرنفل بيخلي ريحة البق فواحة وحلوة. من غير سكر يا جماعة. وبكده يكون مشروبنا خلص. ويا رب لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والسبسكرايب والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.